السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم باش نشوفوا مع بعضنا ستيت الور باش ندخلوا ديريكتومون للتطبيق ونفهموا مع بعضنا با با شنو هو الدور نتاع ستيت. الور لهنا كيما تشوفوا معايا عندنا الدوسي كومبوننت باش نعملوا كرياسيون دي نوفيل فيشي. الفيشي هذه باش نسموها welcome.js. الور welcome.js هذه باش تكون كلاس كومبوننت. بالنسبة ما شافش الفيديو كلاس versus function، نشوفوا مع بعضنا كيفاش نفرقوا ما بين الكلاس كومبوننت والفانكشنال كومبوننت. لهنا باش نعملوا import على الرياكت. بيان سور لهنا عندنا زاد الكلاس نتاع الكومبوننت باش نعملوا له ابل لهنا from react. فوالا باهي. توا باش نعملوا كرياسيون للكلاس بيان سور. لهنا الكلاس نتاعنا اسمه ويلكم، عندنا extends from component ولهنا عندنا الفونكسيون تاعنا اللي هي رندر اللي باش تافيشينا بيان سور الميساج نتاعنا ولا الريتور نتاعنا. لهنا باش نحطوا ريتيرن وعندنا الديف اللي باش نحطوا في وسطه الهيدينغ دو ونحطوا ويلكم everyone. به لهنا بيان سور زاد ما ننسوش export default welcome. فوالا باهي. نتعدوا تو للاب جي اس ونعملوا ابل للكومبوننت نتاعنا. لهنا باش نحطوا ويلكم. على تزاد اوتوماتيكمون لامبور للويلكم فروم كومبوننت ويلكم اللي هو الادريس ديال نتاع الكومبوزون تاعنا. نوريجيستر الخدمه نتاعنا ونشوفوا توا الميساج كيما تشوفوا لهنا ويلكم everyone. الور في الفيديو اللي فات شفنا مع بعضنا لي بروبس الدور نتاعهم هو الترانسفير نتاع لي بارامتر. الور اين فوا باش ندخلوا بار اكزومبل للويلكم لهنا ونحبوا نعملوا شانجمون على الكونتوني نتاع الكومبوزون تاعنا، جوست نعملوا ترانسفير نتاع لي بارامتر، نحطوا بار اكزومبل شانجمون دو نون لاج بي امبورت، نجموا نعملوا شانجمون نتاع ايماج. المفيد لهنا نعملوا ابل للبارامتر نتاعنا، نعملوا لا ترانسفير للكومبوننت، وفي الكومبوننت نستعملوا بيان سور الكونتوني نتاعنا كيما نحبوا. بالنسبه للستيت لهنا باش تعدوا الوضعيه اخرى اللي هي ان فوا نحبوا نعملوا شانجمون للكومبوننت اوتوماتيكمون من غير ما نبعثوا دي بارامتر. بيان سور الدور نتاع ستيت اكبر من هكا، مي في المرحله الاولى لازم نفهموا ان ان فوا نحبوا نعملوا شانجمون على الكومبوننت نتاعنا من غير ما نبعثوا دي بارامتر ونحطوا دي كونديسيون معينين موجودين في وسط الكومبوننت، لهنا نجموا نتحكموا في الكونتينيو من غير ما نعملوا شانجمون دو كود. الور لهنا في المرحله الاولى باش ناخذوا فكره ساعه شنو باش نعملوا كرياسيون نتاع ميساج باش نحاولوا نعوضوه في بلاصه ويلكم ايفري وان لهنا في المرحله الاولى. الور لهنا باش نعملوا كونستركتور. الكونستركتور هذا باش نحطوا في وسطه اون فونكسيون. الفونكسيون هذه باش نسموها اسمها سوبر بيان سير امبورتي هي. الور بعد سوبر لهنا باش نحط شنو باش نعمل كرياسيون للستيت نتاعي. ستيت هذايا شنو باش نحط في وسطه هو ريالمون سيت ان اوبجي. نحطوا ميساج، الميساج هذايا باش نحطوا فيه ويلكم everyone. فوالا هنا باش نحطوا 3 بوان ديكسكلاماسيون باش نفرقوا ما بين لي دو ميساج. كيما تشوفوا معايا لهنا عندنا ريزولتا نتاعنا ويلكم everyone. الور نوريجيسترو ولهنا بيان سور نجو للميساج نتاعنا نحطوا دو زاكولاد. لي زاكولاد بيان سور نقصدوا به ان باش نستعملوا على الانتيريور ان كود جي اس. الو لهنا باش نحطوا this state message. فوالا ولهنا كيما تشوفوا معايا ليتاب الثانيه توا كيفاش باش نعملوا شانجمون على الكونتوني نتاعنا من غير ما نبعثوا دي بارامتر. فرضا الميساج هذايا نحبوا نبدلوه ان فوا تكليكي على بوطون سبسكرايب يخرج لك ميساج دونت فورغيت تو سبسكرايب. الور لهنا شنو باش نعملوا كوم بريمير ايتاب كرياسيون دون بوطون. البوطون هذايا باش نحطوا في وسطها على لهنا باش نحطوا سبسكرايب ونوريجيستر. ولا هنا عندنا البوطون تاعنا. به المرحله الاولى شنو في وسط البوطون تاعنا عندنا اون فونكسيون اللي هي اون كليك. به
لون كليك هذه باش نعملوا ابل للفونكسيون. الفونكسيون هذه باش تعمل لنا شانجمون نتاع الكونتوني اللي موجود في الميساج نتاعنا اللي هو لهنا الهاش 2. الوغ لهنا باش نعملوا ابل لليفينمون نتاعنا اون كليك باش نحطوا في وسطها ان كود جي اس. الكود جي اس هذا شنو باش نديروا فيه؟ باش نعملوا كرياسيون نتاع فونكسيون اترافير لارو فانكشن. لهنا شنو باش نعملوا؟ نحطوا this. بيان سور اون فوا تولي تخدم على كلاس this سي اوبليغاتوار. الوغ لهنا this وباش نعملوا كرياسيون دين دين فونكسيون بلوتو سامحوني change message. فوالا. الوغ الفونكسيون هذه باش نعملوا لها تو ان ابل. الوغ باش نحطوا لهنا change message. فوالا. في وسط change message هذه باش نعملوا this set state. لهنا باش نشوفوها ان شاء الله في الفيديو اللي بعد set state. اما ابارتير من الاكزامبل هذا نجمو نفهموا شنو هي دورها. باش نحطوا دو بارونتيز في وسط لي دو بارونتيز هذوما باش نحطوا دو زاكولات. القصد منه ان لهنا باش نعملوا كرياسيون دان اوبجي. لوبجي هذا باش نحطوا في وسط الميساج نتاعنا. فوالا دو بوين نعملوا الميساج don't forget to subscribe. فوالا به توا باش تعدوا الاكزامبل نتاعنا وشوفوا شنو صار. الوغ لهنا عندنا ويلكم everyone. اون فوا باش نعملوا سبسكرايب باش يبعث لنا ميساج باش يعوض لنا ويلكم في بلاصه ويلكم everyone don't forget to subscribe. الوغ نكليكو كيما تشوفوا معايا لهنا بدل لنا الميساج وعملنا موديفيكاسيون ديريكت على الكومبوزون تاعنا من غير ما عملنا ترانسفير دو بارامتر. الوغ نعاودوا نعملوا ريفريش للباج نتاعنا وندخلوا للكود سورس. لهنا كيما تشوفوا معايا ديف روت الاب وعندنا الديف نتاعنا. لهنا عندنا ويلكم everyone سبسكرايب. الوغ اون فوا تكليك على سبسكرايب يصير شانجمون للهاش 2. ان شاء الله الفيديو كان مفهوم. كمرحله اولى جيست نفهموا شنو الدور نتاع ستيت. لهنا كيما فهمنا مع بعضنا ان نجموا اترافير الستيت نعملوا مانيبيولاسيون على الكومبوننت نتاعنا من غير ما نستعملوا دو بارامتر. ما تنسوش باش تطبقوا اللي شفناه مع بعضنا. الفيديو الجاي ان شاء الله باش نحكوا على السيت ستيت. حاولوا بيان سور نرجعوا للفيديوهات السابقين كان ضاعت منا فكرة ولا معلومة. وبيان سور don't forget to subscribe.